يفصل ويخرج من يعني الداونلود مود. نرجع يعني انتهينا من هذا الموضوع، يعني عطل إن شاء الله سوف نتفرغ لها، ولكن أريد أن أضيف شيئا. يصير باور ويعني له إمدادات. فعند كما قلنا الضغط على مفتاح الباور عبر مسار الباور، فإن هذه العملية ينتج عنها فرق جهد يحس به يصير باور، ثم يقوم بإخراج إشارات مع المعالج. لدينا المعالج هو هذا هنا، ثم IC الشحن الذي يعتبر دائما وهو المساعد الأول في IC باور في منظومة باور، إلى أن يصل إلى وضع الإقلاع. يعني عند وضع الإقلاع، يعني عند ظهور اللوجو أو يعني عند الفيبرير، فينتهي وضع يعني دور IC باور في هذه اللحظة بالضبط ليسلم إلى يعني مرحلة السوفت وير، ليصل إلى مرحلة السوفت وير الذي يكمل، والمعالج الذي يبدأ يتحكم فيه. يعني يبدأ بعد إصدار فولت للمعالج السي باور، يصدر الفولت للمعالج، وذلك عبر مكثف. يعني ممكن أن يكون عفوا هنا عبر مكثفات، يمر على الملفات، ثم عبر المكثفات دخول على كما قلنا أول إشارات إلى المعالج، ثم إلى كريستال باور أولا، ثم إلى المعالج التي يتم بعد كريستال باور أو المذبذب يعني بإصدار تزامن ما بين الوظائف وأيسر باور والمعالج في هذه المسألة هذه. وممكن يعني بعد إصدار الفولت يعني للمعالج، أو دخول بعد إقلاع الموبايل ووصول يعني دور الرامة والفلاشة التي تحمل السوفت وير أو المعالج، ممكن أن يشتغل أو يقف. وهذا يعني هذه العطلة عائدة على المعالج الذي يتحمل في هذه اللحظة المسؤولية، وهذا بسبب يعني خلل أو فولت، أو يعني خلل الفولت على المكثف. يعني فهو الدخول أو الخروج فهو يكون دائما على التوازي. فإذا كان عليه ترطيب أو تمليح، أو يعني لا يؤدي وظائفه يعني كم في المسار، أو ممكن يعني عند إخراج فولت مسار باور اونكس، يعني مفتاح الباور، إن كان على هذا يعني المكثف الترطيب الذي يخرج يعني إلى المسار، إن كان عليه ترطيب فهو يعمل شورت، أو يعني يسبب رستر هو أيضا. فممكن يعني معرفة الموضوع من دخول يعني من الضغط من أول البحث، وهو المسار المفتاح عفوا، ثم المسار، ثم إلى خارج فهو الأيسر باور. فعند إخراج فولت على المكثف هو أيضا يعني إن كان يعني فيه عيب فهو يسبب هذا انقطاع الفولت على المعالج، فلن تصل المنظومة. فهنا يكون ضغط يعني أو تحميل وتقف، يعني فهنا يكون مشكل عدم إمداد يعني أيسر باور. لا يمد يعني بعد الضغط على زر الباور، يعني بعد التشغيل أنت أعطيته بتفريغ الفولت على مفتاح الباور، أنت أعطيته يعني